ان شاء الله تعالى نكومونس باغ التتمه ديال تصحيح الامتحان ديال التعليم السنه الماضيه. ان شاء الله تعالى وقفنا في لا كيسيون نيميرو 5. لا كيسيون نيميرو 5 كتقول لنا بان عندنا واحد لا سيري، اون واحد لا سيري صوم واحد لا سيري بلس سور 3 على بيسونس 1. دابا هادي خصنا نشوفو شحال كتساوي. ياك اسيدي، دونك بسم الله ان بلس ان بلس لانفيني ديال لو ان بلس ان سور 3 على بيسونس ان يكرا كوا. غنحاولو نفكوها نديرو ان سور 3 على بيسونس ان بلس لو ان سور 3 على بيسونس ان. بلس ان sur 3 à la puissance 1 c'est 1 sur 3 à la puissance 1. مفهوم؟ هذه غادي نعطيها نسميها بانها اي حتى نرجع ليها اي بلس هنايا هي 1/3 فوا 1/1 ناقص 1/3. علاش؟ لان 1/3 صغر من 1، يعني انه في هاد الصوم هادي كتساوي لنا 1/1 ناقص، حيت هادي راه سويت جيومتريك راه باينه. لا سويت جيومتريك راه صراحه راه باينه، ماشي فيها شي حاجه، هادي ما فيهاش حتى حاجه. 1 بلس 1 sur 3 fois c'est 1 c'est 3 c'est 2. Donc le i plus 1 sur 3 fois 3 sur 2 égale le i plus 1 sur 2. 1 sur 2. Donc دابا عندنا لا كيسيون هي كيفاش غنحسبو لو اي. دونك سي اي إيكال لو ان إيكال 1 حتى بلس لانفيني n sur 3 à la puissance n égale, pour n égale 0, 1 plus 1, n plus 1. هادي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا من لو n égale 0 حتى بلس لانفيني. علاش؟ sur 3 à la puissance n plus 1 plus 1 plus la somme من le n égale 0 حتى بلس l'infini ديال ايش؟ 3 à la puissance n plus 1. هادي هي 1/3 فوا اش فوا لو ان égale 0 حتى بلس l'infini sur le n 3 à la puissance n. وهادي راه هي هادي، لأن هادي 1 هنا 0، دونك 0 راه تكون عندنا 0 يعني خاصها تكون 1 بلس هادي هي 1/3 pour n égale 0 حتى بلس l'infini 1/3 n. دونك هادي ها هي لو اي إيكال، قلنا بأن هذه هي الإي تساوي 1/3 فوا سويت جيومتري. دونك لا صوم ديالها هاد لا صوم هذا كتكون عندنا سويت جيومتري كون ان طونفير كون هادي مثلا هكا كون كا طونفير 0 حتى ل كتساوي كا بيسونس 0 هي 1، دونك سو 1 موان كي على بيسونس n plus 1 sur 1 moins
وكون ان طومبل بلوس لانفيني وحنايا كون ان طومبل كانت الاف بلوس لانفيني غندير الليميت هنايا يكون هاد الكي هادي راه صغر من الواحد دونك الليميت ديال هادي كيساوي زيرو. دونك هادشي علاش كنديرو حنا بحال هكا. انا كان هادشي راه غير شتي الاشكال في الامتحانات وماشي هاد التوشيات هادو الصغار. هاد التوشيات الصغار كتلقى بانه حنايا فايت تخصص رياضيات هادشي راه فاهمو، غير هاد الشيء هذا اللي كيبقى واحد كيحصل فيه وصافي بعد المره ما كتبانش ليه. واحد على 3 اي وهذه واحد على 3 على واحد على 3 اش كتساوي لنا؟ واحد على جوج كتساوي لنا واحد على جوج. واحد على جوج. وعقلوا معايا بأنه وكنكمل هنايا دونك غادي نجيب هادي لهنا هي واحد ناقص واحد على 3 اي إيكال ان سور دو. دونك هي جوج على 3 اي إيكال ان سور دو اللي هي لو اي إيكال 3 sur 4. دونك هادي كتساوي ليا 3 sur 4. هادشي علاش انا درت هادشي كامل. دونك فين كنت بوغ الا كانت لو اي 3 sur 4 بلس واحد على جوج هي 5 sur 4. دونك بوغ لا كاستيون نيميرو 5 شنو عندنا هنا؟ عندنا 5 sur 7 دي. دابا بوغ لا كاستيون نيميرو 6 عندنا واحد. بوغ لا كاستيون نيميرو 6 عندنا اف ان défini sur R plus où le Fn de x égale exponentielle moins x dans la puissance 1. أول حاجة غندير غنقلبو على الكونفيرجونس سامبل. هو قالك عندنا كلكو شوا هنايا عندنا واش كونفيرج سامبل ولا يونيفورم ولا كونفيرج سامبل يونيفورم. دونك انت اول حاجه ملي تبغي تبين كنبداو بالكونفيرجونس سامبل. كنشوفوا واش ان الاف ان كونفيرج سامبل بحال الاختيارات اللي عطاونا هنايا سيدي سوا اكس ابارتونون سوا اكس ابارتونون ار بلس الا كانت لو سي اكس ايكال واحد الاف ان دو اكس اش غيساوي ليا؟ غيساوي ليا الاكسبونونسيال دو موان زان. دونك اللي هي كتساوي واحد على الاف على الاكسبونونسيال. دونك الاف ان دو اكس كونفيرج فيراج فير ان سور ان اذا كان عندنا لو ان طونفير بلس لانفيني سي اكس ابارتونون ا زيرو ان. لا ليميت سي ديالاش ديال اكس ان كون ان طونفير بلس لانفيني ايكال كوا؟ كون ان طونفير بلس لانفيني ايكال ا زيرو حيت الاكس ما بين زيرو و واحد. دونك لا ليميت ديال اكس ان كون ان طونفير بلس لانفيني ايكال ا زيرو. الوغ لا ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال جا ان اكس ايكال كوا؟ عندنا هنايا زيرو دونك في واحد. ولا كانت سي اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو لا ليميت ديال اكس ان كون ان طونفير بلس لانفيني ايكال ا بلس لانفيني. الوغ لا ليميت كون ان طونفير بلس لانفيني ديال جي ان دو اكس اشنو غتساوي لينا؟ غتساوي لنا سيدي سي زيرو. وهادشي كامل ينطبق على بوغ نشوف بوغ دي. دونك نقولو بأنه لا كيسيون نيميرو 6 سي دي. La question de numéro 7. La question numéro 7, c'est la fonction plusieurs variables. Pour la fonction plusieurs variables, c'est 7. 7 يقول لك بأن f définie
عندنا اف défini sur 0 plus l'infini fois 0 plus l'infini. Donc de la dérivée de f sur la dérivée de y de x y. Donc f' fois g plus f fois g', donc il y a moins x y carré ln plus x y plus quoi, plus x y fois ln c. Je vais dire le faux ici, c'est le x sur x y. Les شحال كتساوي هنا، كتساوي moins x y carré ln x y plus le x sur y carré. ياك سيدي، هذه هي لا ديريفي دو اف sur la donc et la dérivée de f donc في x y غتساوي ليا هادي بريم، يعني هي ناقص واحد ديال كاري x y f prime fois g plus f fois g prime, يعني sur x y carré fois y sur x y، يعني هادي مع هادي plus 1 sur y carré 1 sur y carré. دونك سيدي هنايا عندنا وحدة مشات مع هادي، حنا عندنا ناقص واحد على y كاري زائد واحد على y كاري. دونك la dérivée de f sur la dérivée carré égale à moins 1 y carré ln de x fois y. شمن وحدة هنايا سي لو دي. La question numéro 7 c'est le D. دابا سيدي pour H تيقول لك اسيدي عندنا عفوا pour 8 l'exercice. Alors la question numéro 8 عندنا H هادي سهلة plus 2kp conca appartenant à Z، وعندنا الكا pi sur 3 plus 2kp sur 3 conca appartenant à l'OZ. دونك هذه راهي لي فاسيل باش تشوف بان كا هادي غتعوض غير الكاب كلكو نومبر بالارقام هنايا وغتبان لك. دونك هذه عندنا دابا l'exercice la question numéro 9. pour la question numéro 9 la question numéro تقول لك MA fois MP égale à moins 5. alors سيدي شنو عندنا حنايا، سيدي شنو عندنا ال B égale à 6 et مالها milieu ديال القطعة AB le segment AB. وعندنا سيدي بأنه le MA MP égale à moins 5. دونك ندخل هنا اي وندخل هنا اي. الحقيقة انا هذه ما درتهاش العام فايت، خدمت فيها يمكن الاخر يسمح لنا وصافي. سبحان الله وصافي مفهمتهاش ديك الساعة يعني، ولكن عادي. دونك هنا ام اف ام اي سي ام اي كاري ام اف اي بي
plus M if IA plus IA IB يقرا موان 5. مفهمتلهاش العام فايت، بقات فيا صراحة من الأشياء اللي بقاو فيا هما هادو. دونك الام اي هادو شي هاد الكيستيون اللي كنت ولكن مش مشكل. ام اي في الاي بي، دونك هنا تشوف معايا الا كان عندي هنا ا بي بعدنا هنا عندي اي، فإن الاي بي كتساوي موان اي ا. دونك الاي بي كتساوي موان اي ا، يعني أن هادي غنضرب عليها، و اي ا قلنا موان اي ا، دونك هنايا غتكون عندي موان اي كاري مثلا، موان اي ا و كاري يكال ا موان 5. وإلا كان عندي بأن فيها 6 و اي ميليو ديالها، دونك غتكون هادي فيها 3. دونك الام اي كاري موان 3 او كاري موان 5. دونك le m est carré égale 9 moins 5, donc m est carré égale à 4, donc le mi égale à 2. Alors c'est le cercle de centre de centre I et de rayon de هكاك. دونك دابا هنايا كيسيون نيميرو 9. مزيان. بوغ لا كيسيون نيميرو 10 هي مدرتهاش العام فايت، ولكن دابا قلبت عليها ولقيت بأنه خصها كلكو سبحان الله العظيم. امتحان دابا الانسان خصو يبقى يعيش ربي ان شاء الله تعالى. هذا العام الانسان خصو يكون خادم بزاف ديال التمارين باش على الاقل انه عندنا على الاقل يجاوب على واحد مينيموم، يجاوب على 30 سؤال مينيموم، وديك الساعة يشوف الانسان يضرب راسو في الشفاوي، يسهل الله ديك الساعة الانسان يدعي الله تعالى ويكون خير. إذا سألتم فاسأل الله، إذا سألتم فاسألوا الله تعالى إن شاء الله تعالى ويكون خير. دونك لو إكس إيكال 1 بلس 3 و الإيكغيك إيكال موان سي إكس إيكال 1 بلس تي و الإيكغيك إيكال موان تي و زد إيكال 1 بلس تي. دونك هادي تي غنحاول نكتبوها على هاد الشكل هذا. هادي تا هي دلتا كاري بوغ إكس إيكال تي إيكغيك إيكال 2 و زد إيكال 2 موان تي. دونك حنا غنقلبو على واحد البوان اللي كتكون كتنتمي لدلتا و بوان اخرى كتنتمي لدلتا جوج، ونلقاو واحد الفيكتور هنايا وفيكتور هنايا. واش كيسمى فيكتور ديريكتور ولا فيكتور ديريكتور؟ واحد هنا وواحد هنا. كتلفو ليا سميت بالعربي بالفرنسي. بالنسبه لهاد لي فيكتور هادو دونك غنلقاو بانه حنا مثلا ناخدو بان البوان ا كي ابارتونو ا دلتا 1، ناخدو مثلا ا إيكال سيدي 1 0 1. ا راه كاينه هنايا هي و الأي هي ناخدو 1 ناقص 1 1 فيكتور ديريكتور 1 ناقص 1 و بي ابارتونو ا تي كاري بوغ لو بي ناخدو c'est 0 2 0 2 moins 2. C'est moins 2 plus t moins 2. ياك اسيدي هذا من جهة. الوغ باش نكالكولي لا ديستونس كاين واحد الفورميل. هاد الفورميل هي هادي d égale la valeur absolue déterminant ديال AB I V sur la norme U ياك سيدي.
وهذه راه دابا راه بانت، دابا ولات بسيطة هذه. دونك دابا هذه شحال غتساوي ليا؟ انا حسبتها لقيتها بانها كتساوي ليا سيدي غاسين دو دو. هذه واحد غتكتبها لهاد الشكل. ها انا نعطيكم هنايا، ها ابي، ها ابي، ابي هي واحد ناقص جوج ثلاثة ايو لو اي سي هي عندنا هي واحد ناقص واحد واحد. لو في هي فين هي سيدي؟ لأن هذيك راه لو في هذا سي لو اي سي واحد زيرو واحد سي لو اي. و ديتيرمينون ديال هادي غيساوي لنا، لا ديتيرمينون ديالو غادي يساوي لنا جوج. هاد الديتيرمينون ديالو غيساوي لنا جوج، وهنايا غيساوي لنا غاسين دو دو. دونك اللي غتكون كتساوي لنا هنايا غتكون عندنا دو سي غاسين دو إيكال غاسين دو دو. دونك لا كيسيون 10 سي سي. واللي بغى هذا ديطايي يتواصل معايا. دونك لا كيسيون نيميرو 10. الوغ وصلنا لا كيسيون نيميرو 11 كومبلكس. كيسيون نيميرو 11 كتقول لك حنا عندنا، كيقول لك اسيدي سوا سي زد 1 عفوا زد 2 زد 3. هادو سون دي نومبر كيفاش دايرين كومبلكس هم باينين. وعندنا دو كونديسيون، عندنا بانه زد 1 ايكال زد 2 ايكال زد 3 ايكال 1. وبأنه 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 plus 1 sur Z3 يساوي لي واحد. قال لك كالكولي لا فالور ديال من اسيدي. كالكولي لا فالور ديال Z1 plus Z2 plus Z3 شتي انا درت. خديت بانه قلبت على ثلاثة ديال لي زد. عندي زد 1 خديت اي وخديت موان زد وخديت واحد وخديت واحد. لقيت بانه هذا راه كيساوي هذا كيساوي واحد، وهذا كيساوي هذا كيساوي واحد، وهذا كيساوي هذا كيساوي واحد. وبأن واحد على زد 1 واحد على زد 1 بلس واحد على زد 2 بلس واحد على زد 3 شحال كيساوي ليا؟ كيساوي ليا واحد. دونك هذه إذا كانت عندي مثلا هنايا عندي زد 1 إيكال إي موان إي بلس 1 شحال غيساوي ليا؟ غيساوي ليا الإي. دونك لا فالور ديال هاد لا صوم ديال هاد لا فالور أبسولي ديال زد 1 بلس زد راه زد 1 بلس زد 2 بلس زد 3 إيكال 1. سي با لا فالور أبسولي سي. المهم اللي غادي نلقاو بأن زد 1 بلس زد 2 بلس زد 3 إيكال 1. ألوغ لا كيسيون نيميرو 10 لا 11 عفوا سي سي. Et pour la question numéro 12 أعتقد هي اللي غادي نختم بها إن شاء الله تعالى. اللي غادي نختم بها إن شاء الله تعالى. الله عندنا بأن سي قال لك إلا كان عندك بأنه جي دو إكس إيكال 1 موان إكس كاري، وعندك إف فرونج جي دو إكس إيكال 1 موان إكس كاري sur x carré calculer. Calculer quoi? Calculer f de واحد على جوج. Donc f
1 على 2 شحال غتساوي ليا؟ دونك انايا نعرف خصني نعرف باش عوضت اكس حتى لقيت 1 على 2. دونك غنحل المعادلة 1 اكس جد اكس 1 على 2 جدو اكس، نحل المعادلة جدو اكس إيكال 1 على 2. دونك فاصيل حيت عوضت جديد اكس ب1 على 2. خصني نعرف انا هنايا شناهي القيمة ديال اكس باش لقيت 1 على 2. دونك شنو غادي ندير؟ سهلة، هاهي عندي 1 ناقص اكس كاري كتساوي 1 على 2. دونك غنجي وحدة هنا وحدة هنا، دونك يناخدو اكس كاري 2 سي 1 على 2 كتساوي اكس كاري. دونك لو اكس إيكال 1 sur racine de 2 إيكال racine de 2 sur 2، ولا أن إكس كتساوي موان racine de 2 sur 2. وحدة فيهم هي ألوغ اف ديال 1 لو اف ديال جي ديال راسين دو 2 سور 2، حيت هادي كتساوي ليا 1 على 2 اللي كتساوي لنا اش غتساوي ليا هنايا. عندي 1 ناقص راسين دو 2 سور 2 تو كاري سور راسين دو 2 سور هي 1 ناقص راسين دو 2 سور 2 تو كاري سور شحال كتساوي سيدي؟ سي 2 sur 4 ou 1 moins 2 sur 4 ou 4 4 ناقص 2 سي 2 sur 4 وتحت 2 sur 4 qui ont égal à 1. Donc la question 12 c'est B. ميرسي. الله يجزيكم بخير. انا ما كنبغيش نقولها، ولكن اللي يقدر انه يشترك في القناه فراه لا باس بذلك، احنا سوف نتعاون على الخير فقط. السلام عليكم. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.